السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. مرحبا بالجميع وتحية إليكم من جديد. برنامج اليوم هو برنامج مهم موجه خاصة إلى الإخوة والأخوات الذين يسألون عن الهجرة في عهد الرئيس دونالد ترامب. إذن هناك نقاط مهمة سوف نتطرق لها في البرنامج، ولا بأس إن استفدتم من البرنامج أن تقوموا بمشاركته مع الأصدقاء والأحبة. هذا كله لكي تعم الفائدة، ولا تنسوا أن تشتركوا في القناة. إذن بالنسبة للتساؤل المهم الذي يطرح من طرف إخوة وأخوات مهتمون بالهجرة إلى الولايات المتحدة الأمريكية، التساؤل المطروح سبق لي أنني قمت بتنزيل برامج عنه عبر القناة، وإذا أردتم أن تستفيدوا أكثر وأكثر ممكن العودة إلى هذا البرامج، وإن شاء الله سوف تستفيدوا أكثر وأكثر. إذا بالنسبة للتساؤل المطروح عن الهجرة في عهد ترامب، إذا نؤكد بأنه ترامب لديه رؤى أكيد تعنى بالهجرة يعني القانونية، وكذلك لديه رؤى تعنى بالهجرة الغير القانونية أو الغير الشرعية. إذا بالنسبة لمخططات ترامب ورؤاه على الهجرة الحالية والمستقبلية إلى الولايات المتحدة، ونؤكد على الهجرة القانونية، أكيد قد تم يعني إعطاء تعليماته إلى وزارة الخارجية الأمريكية لأجل إعادة النظر في كل ما هو يتعلق بالمهاجرين الذين هم يعنون بالدخول إلى الولايات المتحدة الأمريكية، سواء قريبا أو مستقبلا. هذا أكيد في عهد حكمه للولايات المتحدة الأمريكية. إذا ما دام ترامب أنه لا زال في الحكم، وأكيد حكمه لا زال حديثا ولا زالت سنوات أمامه، سوف يحكم الولايات المتحدة الأمريكية، والقانون أو المخطط الذي يشتغل عليه ترامب سيظل ساري المفعول إلى أن ينتهي حكمه لأمريكا، سواء المتعلق بالمخططات التي تتعلق بالهجرة القانونية وكذلك الهجرة الغير الشرعية. إذا بالنسبة للهجرة القانونية، أكد ترامب بإلزامية التشديد على كل صغيرة وكبيرة تتعلق بملفات الهجرة إلى الولايات المتحدة الأمريكية، سواء الذين هم مقدمون على الهجرة عن طريق القرى الأمريكية، وكذلك الذين هم مقدمون على الهجرة عن طريق الشمل، وكذلك الذين هم مقدمون على الهجرة يعني بشكل آخر، لأن هناك تأشيرات أخرى تخول للحاصلين عليها الإقامة الدائمة بالولايات المتحدة الأمريكية. إذا بالنسبة لمخطط ترامب عن الهجرة الشرعية أو الهجرة القانونية، هو بدأ ساري المفعول عند بداية حكمه، أي عندما بدأ حكم البيت الأبيض وحكم الولايات المتحدة الأمريكية، بدأت إجراءات قانونية يشتغل عليها ترامب، أكيد بالتنسيق مع الجهات المعنية، ونؤكد على وزارة الخارجية الأمريكية وشؤون الهجرة. وبالنسبة للمخططات والقرارات العائدة لترامب، منها من قد تم الاشتغال عليه على أرض الواقع وهو ساري المفعول، وهناك قرارات أخرى لا زالت لم تنفذ على أرض الواقع، وأكيد هي في الطريق، لأنه هناك بعض المخططات تظل ما وراء الستار، ولا يمكن لأيها شخص معرفة المخططات التي يشتغل عليها ترامب. أكيد بعض القرارات والمخططات سبق لنا أننا قمنا يعني بتوضيحها لكم عبر القناة، وهناك
مخططات أخرى لا زالت في المسطور. وأكيد عندما سنتوصل بالمستجد سأقوم بتنزيله لكم عبر القناة، وسأسلط الضوء عن المسطور الذي نعتبره عائد لترامب في المخططات التي لا يمكننا أن نجزم هل ممكن أنها تخدم المهاجر بإيجابية أم أنها لا تخدم المهاجر. هذا للتأكيد. إذا بالنسبة للقرارات العائدة لترامب، أكيد قام يعني بالاشتغال عليها منذ أن بدأ يعني حكم الولايات المتحدة الأمريكية كما سبق الذكر. من بين القرارات التي نفذت وهي تعليق تأشيرات الهجرة إلى الولايات المتحدة الأمريكية، ونؤكد على تأشيرات القرعة الأمريكية هي متوقفة إلى إشعار آخر، ليست متوقفة نهائيا. بالنسبة لتأشيرات الهجرة نؤكد على لم شمل عائلي وتأشيرات أخرى، أكيد أصحابها لا تمنح لهم التأشيرة. لازم على هؤلاء أن ينتظروا ريثما تتحقق الجهات المعنية من ملفاتهم، وممكن من بعد أنهم يتحصلوا على التأشيرات التي هي معلقة. وبالنسبة للذين يستحقون الدخول إلى الولايات المتحدة عن طريق هجرة ستمنح لهم أي ما بعد إجراءات مقابلتهم بالسفارة أو القنصلية الأمريكية. أما بالنسبة للذين لا يستحقون الحصول على التأشيرة الخاصة بالهجرة فهؤلاء أكيد لن تمنح لهم. هذا للتأكيد. ونقطة كذلك مهمة، ترامب أكد بضرورة أنه المهاجر الذي سيدخل إلى الولايات المتحدة الأمريكية سواء يعني عما قريب أو مستقبلا لازم أن نجد بأنه لديه كفاءات عليا، ولازم أن نجد هذا المهاجر لا يشكل على الولايات المتحدة الأمريكية عبئا على الاقتصاد الأمريكي. هذا أكيد هو ساري المفعول كقرار تنفيذي يشتغل عليه بنظام من طرف الجهات المعنية، ونؤكد على مصالح الهجرة والسفارات الأمريكية والقنصليات الأمريكية. ونؤكد بالنسبة للملفات المقدمة لدى مصالح الهجرة بأمريكا فيها إعادة نظر، هذا للتأكيد، سواء الملفات التي هي مقدمة يعني منذ فترة طويلة لسنوات، وكذلك الملفات التي هي مقدمة حديثا. بالنسبة للإخوة المهاجرون الذين هم بالولايات المتحدة والإخوة الذين هم يريدون التقديم على تأشيرة هجرة إلى أمريكا مثلا كاستثمار أو عمل، فنؤكد بأنه ممكن لكم الاشتغال على هذه التأشيرات، ليس هناك من مشكل. ممكن أن تقدموا لأهلكم بأمريكا لهم مصالح الهجرة تشتغل، ليس هناك من توقف. فقط بالنسبة للملفات هي تدرس ببطء، أي لازم إعادة النظر في كل صغيرة وكبيرة تتعلق بالمهاجرين الذين هم سوف نحسبهم من المهاجرين الجدد الذين سيدخلون إلى الولايات المتحدة الأمريكية. إذن إلى كل من يريدون التقديم على طلبات هجرة ممكن أن تقدموا، رغم أن هناك تشديد وكذلك تعليق تأشيرات هجرة إلى غير ذلك، ولكن الهجرة إلى الولايات المتحدة الأمريكية لن تتوقف وستظل أكيد مستمرة إلى أن تعود إجراءات الهجرة إلى أمريكا إلى مسارها الطبيعي والذي أنتم تعرفونه. هذا للتأكيد. نقطة كذلك مهمة، مخططات وقرارات ترامب أكيد هي تشمل الذين هم مهاجرون غير شرعيون بالولايات المتحدة الأمريكية، أي كل مهاجر غير شرعي مقيم بأمريكا بطريقة غير شرعية. فعندما يقع المهاجر الذي هو غير قانوني أو غير شرعي في يد السلطات الأمريكية أكيد سيتم ترحيله إلى بلده الأم. ممكن أنه يمر بمحاكمة لدى
محاكم الهجرة بأمريكا، ممكن أنه يرحل على الفور بدون محكمة، وهذا وارد. إذا نؤكد، ترامب أكيد رؤاه سواء عن الهجرة القانونية والهجرة الغير الشرعية أو الغير القانونية، أكيد قراراته سنجدها قرارات صائبة. ممكن بعض الإخوة والأخوات يعتبرون هذا ظلم، ولكن ضروري أن نعلم بأنه الولايات المتحدة الأمريكية الهجرة لها أصبحت ليست بالسهلة، وضروري أن كل مهاجر يدخل إلى أمريكا يجب أن نجده مهاجر دخل بطرق قانونية، وكذلك لازم أن نجده ليس بالمهاجر الذي هو غير شرعي أو غير قانوني. هذا للتأكيد، وضعوا في الحسبان كذلك بأن هناك بلدان سبق أننا عرفنا بأسمائها عبر القناة قد تم حظر مواطنوها من الدخول إلى الولايات المتحدة الأمريكية. هذا أكيد عائد للقرارات ومخططات ترامب، وأكيد هذا القرار المتعلق بحظر البلدان بأسمائها قد تم تنفيذه وهو ساري المفعول. إذن الهجرة في عهد ترامب ستظل أكيد دائما عليها تشديد، ولكن اعلموا بأنه كل من يستحق الدخول إلى الولايات المتحدة الأمريكية أكيد ستمنح له التأشيرة، والذي لا يستحق الحصول على الفيزا لا تمنح له الفيزا. أما عن الذين هم بأمريكا مهاجرون غير شرعيون، فاعلموا بأنه رغم أنكم تشتغلون مثلا في أماكن إلى غير ذلك، فنحذر في حالة أنه السلطات الأمريكية وقعتم في يدها فالترحيل ضروري هو مصيركم. هذا للتأكيد. ومصير الهجرة إلى الولايات المتحدة الأمريكية دائما سنجد فيه قوانين جديدة أكيد عائدة لقرارات ومخططات ترامب. ونؤكد بأنه هناك كونغرس أمريكي، هناك قانون شؤون هجرة، والذي يعنى بوزارة الخارجية الأمريكية أكيد ينسق كل هذا مع الرئيس الذي له كامل الصلاحية. وبالنسبة للهجرة إلى الولايات المتحدة الأمريكية إن شاء الله نستبشر فيها خيرا، وأنا أتمنى أن يلبى أو تلبى المطالب إلى كل من هم مهتمون بالهجرة إلى الولايات المتحدة، ونؤكد على الذين هم مقدمون لأهلهم على لم الشمل، وكذلك الإخوة الذين يريدون التقديم على تأشيرات قانونية للهجرة إلى الولايات المتحدة. أتمنى لكم جميعكم التوفيق. وبالنسبة للإخوة الذين يسألون عن القرعة الأمريكية، نتمنى أن تعود إلى مسارها الطبيعي، وإن شاء الله نستبشر خيرا في القادم في كل تأشيرات الهجرة إلى الولايات المتحدة الأمريكية، والخير قادم، وما بعد الصبر يأتي إن شاء الله الفرج. ونتمنى للكل التوفيق والسداد في حياتكم. وفي حالة أنه لديكم أسئلة تتعلق ببرنامج اليوم، فممكن لكم أن تقوموا بوضع تعاليق كأسئلة عبر القناة، وإن شاء الله ستجدوا الإجابة عبر البرنامج المعروف في القناة، برنامج أسئلة وأجوبة، لأنني لا أستثني منكم أحدا. وأتمنى من الإخوة والأخوات الذين لا زالوا لم يشتركوا في القناة، أدعوكم للاشتراك في القناة وتفعيل زر الجرس ليصل إليكم كل جديد. ولا تنسوا أن تدعمونا دوما بلايك لكي ينتشر الفيديو على نطاق واسع ولكي تعم المعلومة. وأود أن أشكر جزيل الشكر كل الإخوة والأخوات الذين يقومون بوضع تعاليق محترمة. مرحبا بكم جميعا بأسمائكم. وبالنسبة للقناة محتواها كامل وشامل عن الهجرة والمهاجر إلى الولايات المتحدة الأمريكية بشكل عام وكتعريف. وإلى لقاء قريب بإذن الله، والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.